أول مشروع فتحته كان كارثة، صرفت فلوس، تعبت، وكل يوم كنت أقنع نفسي إنه الجاي أفضل، لكن النتائج كانت صفر والخسائر بتزيد. قلت لازم أبذل جهد أكبر، أصرف أكثر على الفريق، على التسويق. كل هاي القرارات زادت المعاناة، حتى مع وجود كاش ومبيعات كويسة، ولكن المصاريف كانت أكبر. بعدها تخليت عن عنادي وعن غروري، واستشرت خبير مالي وطلبت تقرير كامل عن المشكلة. صححنا الأخطاء اللي كانت، وفهمت شيء مهم، إنه خطوة صغيرة صحيحة بتوفر عليك تعب وفلوس وسنين من الجهد. اللي صار معي هذا درس، واليوم أي قرار بفكر أول شيء كيف بتأكد إنه الخطوة اللي بعملها مش بس حماس، لكنها خطوة ذكية. صدقوني فرق كبير بين إنك تبدأ وتنجح وبين إنك تبدأ وتتعب بدون فائدة.